السلام عليكم لي شيف. اليوم ان شاء الله غنشوفوا ان غاتو سميتو بلاك اند وايت اللي فيه ثلاثه ديال لي زيتاب. في ليطاب الاولى هي ان بسكوي بان دو جين نوازيت، ليطاب الثانيه هي اون باناكوتا فاني، ليطاب الثالثه اون موس شوكولا نوار 72 بالشوكولا 72 اكبر. ليطاب الاولى هي البسكوي غنحتاجو فيه لا بات داموند، البيض، لا فارين ولا لوفير شيميك، لا بات دو نوازيت والزبده دايبه. دونك قلنا غنديروا لا بات داموند، كنطلقوها شويه في ميكرووند نخدموها. نخدموها حتى ترطب شويه، غنبداو نزيدو البيض شويه بشويه، نمونطيوها شويه ونزيدو لا بات دو نوازيت ولا فارين ولا لوفير شيميك. اخر حاجه هي الزبده في الاخر. دونك كنزيدو البيض خليوه يتخدم مزيان هذا لو ميلونج اللي قلنا ديال لا بات داموند والبيض باش ما يبقاوش عندنا دوك لي غران ديال لا بات داموند. نزيدو لا بات دو نوازيت ولا فارين ولا لوفير شيميك. اخر حاجه هي الزبده. دونك هنا في هاد لا روسيت كما شفتوا السكر عوضناه بلا بات داموند باش نهرسوا شويه ديك الحلاوه ديال لو بيسكوي. دونك لا بات داموند سي 50 فيها 50% لاموند و 50% ديال السكر. دونك هكا كيعطينا اون تيكستور مويلوز في لو بيسكوي ومن ناحيه السكر كيكون ناقص قليل. نزيدو دابا لا بات دو نوازيت، من بعد نزيدو لا فارين ولا لوفير شيميك، واخر حاجه غنزيدو هي الزبده دايبه. سي بون البسكوي ديالنا واجد. نكملو لو ميلونج ديالنا، ناخدو اون بوش وناخدو لو مول. فاش غنطيبها في هذا لو مول هذا، لو مول ديال الدونيت، حيت هو فاش غنمونطيو لو كاطو ديالنا. دونك كناخدو لو مول ديالنا وكنعمرو لا مواتي. دونك كندخلو يطيب في الفران درجه الحراره 170 ما بين 12 ل 15 دقيقه، وندوزو للمرحله الثانيه اللي هي لا باناكوتا فاني. دونك المرحله الثانيه ديالنا في الكاطو بلاك اند وايت هي لا باناكوتا فاني. دونك غنحتاجو فيها لا كريم، سكر ولا ماس جيلاتين، ثلاثه ديال لي زانغريديون ساهلين في لا بريباراسيون. دونك غادي نديرو لا كريم هي السكر ايبوليسيون مع لا فاني. دونك اون فوا كتغلى هاد لا كريم غنزيدو عليها لا ماس جيلاتين وغنخويوها فوق لو بيسكوي بان دو جين اللي صايبنا قبيلات. غنخليوها في لو مول ديالها وغادي نخويو فيها فوق منها لا باناكوتا وندخلوها للسوجه تقطع. هذا هو اللي غادي يكون لانسير ديال لو كاطو ديالنا بلاك اند وايت. دونك لا كريم ديالنا غلات، كنحيدوها فوق العافيه، كنزيدو لا ماس جيلاتين، كنحركو نخليوها تبرد واحد شويه كما قلنا ونزيدوها فوق لو بيسكوي ديالنا. بقاو معنا تنشوفوا ليطاب ديال لو مونتاج ان شاء الله. دونك ليطاب ديال المونتاج ديالنا كنا لو بيسكوي ديالنا بان دو جين هو هذا كيوجد كيطيب على هذا الشكل. لا باناكوتا فاني هي هذه وجدناها، غادي نكبوها فوق من البيسكوي ونعاودو ندخلوها للسوجه لتقصح. ندخلوه للسوجه اللي قصح وندوزو للمرحله الثالثه هي لا بريباراسيون ديال لا موس شوكولا 72. دونك المرحله الثالثه ديالنا في لو كاطو بلاك اند وايت هي لا موس شوكولا نوار 72% اللي غنحتاجو فيها الحليب، شوكولا نوار 72% اكبل ولا كريم. دونك ثلاثه ديال لي زانغريديون غادي نخدمو اون غاناش بالحليب وبالشوكولا 72 ولا كريم غادي نمونطيوها. غاناش فيه غير الحليب والشوكولا. دونك غنديرو الحليب ايبوليسيون، ناخدو واحد لو ريسيبيون كبير شويه باش نميلونجي لا كراش ديالي، ندير فيه الشوكولا 72. دونك لا بريباراسيون ديال هاد لا غاناش اون فوا كنبريباريوها كيخصها دريسها سور بلاص في لو مول ديالها حيت كتقصح دغيا. لا كونتيتي ديال الشوكولا فيها كثيره شويه و لا باز ديالها سي اون غاناش. دونك لا غاناش هي كتجمع دغيا. دونك اون فوا كنخلطوا لي زانغريديون ديالنا كاملين ديال لاموس كندريسيو سور بلاص في لو مول باش يشد لا فورم ديال لو كاطو ديالنا. الا خليتيها محطوطه شويه كتشد فراطه كتقصح كتولي عاقده بزاف. دونك كتجي صعيب تبوشها وصعيب تشد لك لا فورم ديال لو مول ديالك. ملي كتبغي تقطع لو كاطو كتبدا تهرس لك لاموس. دونك اون فوا خدمناها كنكوليوها سور بلاص في لو مول. دونك لو طون على ما غتوجد لنا لا كاناش نمونطيو لا كريم اون باراليل.
لا كريم اللي غادي تمونطا غنكونوا وجدنا لا كاناش هي نتسناو حتى تبرد شويه توصل لا طومبيراتور ديالها ديك 30 دوغري ونميلونجيو لي زانغريديون كاملين حيت الا كانت سخونه لا كاناش ولا كريم بارده دونك اون فوا غنميلونجيوها غطيح غتجينا لا موس مطلوقه بزاف جاريه دونك ما نقدروش نخدموا بها دونك خاصنا ايكيليبريو لي طومبيراتور باش ما يكونش عندنا داك لو شوك تيرميك. الحليب ديالنا وجد كنخويوه على الشوكولا نوار 72 نخلطو كنكريو ديك ليمولسيون ديال لو شوكولا مع لو لي باش عطينا اون كاناش ليس وبريونت. دونك كما كتشوفوا كنحاول نحرك كنحاول ما ندخلش ليها لير بزاف ديما غالو ميليو حتى كتكون عندي لا تيكستور ديال لا كاناش لي باغي كراكلي لي بول. دونك نخليوها تبرد ونتسناو لا كريم ديالنا تمونط. دونك اون فوا كتوجد لا كريم ديالنا لا كاناش هي كتكون بردات قلنا غادي نمونطيو لا موس. لا كريم ما نمونطيوهاش بزاف دونك كنبدا في لو ميلونج ديال لا موس ديالنا. قلنا هاد لا موس كما قلت لكم خاصنا اون فوا نميلونجيوها ندريسيوها سور بلاص في لو مول. دونك لا موس ديالنا واجده غنجيبو لو مول دابا فاش غنخدمو المونتاج ديالنا ونجيبو لي بيسكوي بان دو جين ولا باناكوتا ونبداو في لو مونتاج. دونك لي زيتاب ديالنا كاملين قلنا لا موس الشوكولا هي هادي لو بيسكوي بان دو جين والباناكوتا هو هذا كيجي على هذا الشكل هو اللي غادي يكون في الوسط. دونك غادي نمولي واحد لابارتي ديال لا موس نعمر لو ان تيير تقريبا ديال لو مول. ناخذ لو بيسكوي الباناكوتا ابويي بيه ناخذ اون سباتول والليسي. الكاطو ديالنا واجد ندخلوه للسورجي قصاح يشد في راسو وندوزو لا بارتي ديكوراسيون. دونك الكاطو ديالنا بلا كادو حتى هو خرجناه من السورجيل نديموليناه وجدنا دو كلاصاج نوار اي بلون هما باش غندكلاصيو ونديكوريو. دونك بسم الله الرحمن الرحيم كما كنقولوا ديما لو كاطو يكون بارد لو كلاصاج لا طومبيراتور ديالو ما بين 30 36 درجه ماكسيموم. دونك غنكلاصيو على بركه الله. دونك غناخذ اونطونوار غندير فيه لو كلاصاج بلون ديالي وغادي ندير دي تري اون بلون. دونك نخليو الكاطو ديالنا يسخطر ابخي ندوزو للمرحله ديال لا بريزونطاسيون. الكاطو ديالنا بلا كندويت هو هذا في الشكل النهائي ديالو. نتمنى يكون عجبكم وبصحه وراحه.